خويا عابد، أنهيت العمل؟ لم أنهي العمل. إذا أنهيت أعطيني. راسك خربت غير راح برك انا الدار السلام عليكم. ممكن تشرحي لنا هذه العملية كتقوموا بها دابا؟ دابا حنا في مرحلة اعداد اركان الطلائع بالنسبة للكشافه والمرشدات، بحيث اننا قمنا بخطوات استراتيجية قبل باتفاقيه مع القادة باش انا وراء العيد الكبير ناخذ الرياضة ديال المستفيدين ديالنا ونقوموا بعملية الدبغ، بحيث اننا قمنا بهذه العملية وغادي نحيدوا لهم الصوف باش تصبح لها سبورة 12 بالنسبة للكشافه والمرشدات. ودابا حنا في عملية ديال توجيد الملصقات باش نشروها على سبورة 12 هادو، حيت اننا كنحتاجوها في المعسكرات المقبلة، وحنا دابا في اعداد هاد الخطوات. كما كتشوف دابا الكشافه والمرشدات ديالنا خدامين على الخطوات وبمساعده من القادة كيوريهم كيفاش يخدموا. يعني مازال ما اكتملش دابا الشكل النهائي. ما اكتملش هادشي، حنا غير في ثاني خطوة باش اننا نكملوا الاعدادات باش نكونوا موجودين في المعسكر ان شاء الله. تبارك الله عليكم. تبارك الله فيك، شكرا. وقع عليه هذا المولد.